شوف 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 شوف، إسرائيل هي سبب البلاء وسبب النزاع ما بين إيران والسعودية، والخوف ديالها هو أنه كتخاف يتصالحوا. والله يتصالحوا ما يجيناش. هذا دابا السعودية قال لك موجهة صواريخ إلى إيران وفرحانة إسرائيل، باش حتى إسرائيل هي اللي كتخلق لهم مشاكل وكتعطيهم كلام مزور. وهذا والله يتصالحوا ما تناس. هو خاص هذوك الصواريخ يكونوا موجهين لإسرائيل العمق ديالها. قلت لك الا مشاو تصالحوا، هي ما هي دير ما يبي باش يدين ورجلين باش ما يتصالحوش. ما تنعسش، ما تنعس، تولي بحال الدجاجة في القفص. راه دايرين عارف الاعلام اللي عندهم واعر، الاعلام والطبوله وهادي هي ماشي كميشه ديال الدراري، ديال الدراري اش داير لهم على دوك الطرقان. هذا صغار، شي عنده 24 عام، شي 22 عام، شي كبير كاع تكون عنده شي 35 عام وقهروهم. كميشه كميشه ماشي. اما في هذا الاعلام راه واعر، الاعلام راه اكثر من القنبلة النووية. شتي القنبلة النووية ويبقاو الناس حيين، لكن الاعلام كتقتل كلشي، القلوب كيولي مخلوعين، كلشي العرب مخلوعين، كلشي هذا. اسمو ما كانت دولة ضعيفة هذيك الفيتنام، كان عندها عزيمة، خرجت ميريكان خرجت مدلوله، والصومال كاع الصومال اللي ما عندهم والو خرجت بالدموع ديالها، خلات ال matériel وهربت. ما عمرها ربحت شي حرب ميريكان. التحريض والفلوس، الفلوس عندك كتشري خو المسلم تقول لك قتل المسلم خوك باش انت يندبحك بشوية عليا، باش عنقك يكون رطب، وتقول لك رطب وانت رطب وانت باش ندوز على الموس. واحد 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 واحد. الا مشات دابا غزة هزمت، كلشي غادي يكونوا تحت المجزرة، كلشي غادي يذبحوا بذبحه ديال الحلوف، فهمتوها؟ كلشي غيتعلق من كراع. النازيين ما كيحنوش، ما كيعرفوش شنو هي الحنان وكيتمسكنوا. علاش قال لك المسكنة؟ قال لك عاق بهم ونزل عليهم الذل والمسكنة، كيتمسكن تيتمكن. ومني كيشد القلب ديال هذاك، مني هذاك ينزع القلب، يشدو ينزعو وكيقول ما درت والو. راه شنو كيقتلوا الدراري الصغار. هذاك شارون كنقول شمعون شارون، كان تيقول لهم قطعوا لهم العضو ديالهم ديال الدري الصغير ديال الرضيع، يقطعوا ليه. اللي جاب ليه جندي بزاف عطية واحد كموسه ولا فاش يدير، وكيعطيه هديه وكيفرحوا به وناشطين ودايرين واحد راه بينو واحد الحفل دايرين على هادشي. هو ما كيحنوش، راه كيعرفوا المال، جشع المال والرذيله والمصائب والملاهي والخمر والمخدرات والسلاح وبيع السلاح والقتل. هما السبب. هما ثلاثة اللي كاينين، كاين أمريكان، فرنسا، بريطانيا، هاد الثلاثة يتزمروا، ألمانيا وألمانيا من ساعة. هادو هما المصائب ديال العالم كلهم خالقين مشاكل في العالم. هادو لكن أوروبا راه دابا انتبهت لهم أوروبا، لأن الإعلام ديال اسمو ديال الإسرائيليين ولاو شي وحدين ضدهم وكيشرحوا لهم وكيقولوا لهم كذابين، كيديروا. وي كفر من شر القتال، حصيل الله يكشفهم ولا تفضحهم.